تنتهي مرحلة الحمل بعد 9 أشهر من الحمل، وعند اقتراب موعد الولادة تزداد تقلصات الرحم بشكل متكرر وتسبب توسعا في عنق الرحم يكفي لحدوث عملية الولادة. وتختلف مرحلة المخاض من امرأة إلى أخرى، ففي بعض النساء تكون مدة وشدة المخاض كبيرة وقد لا يحدث التوسع الكافي لحدوث الولادة، ويكون هناك خطر على الأم والجنين فيلجأ الأطباء إلى العملية القيصرية. وبعض النساء تكون شدة المخاض عندهن أقل وتكون مدته أقصر ويحدث توسع أسرع في عنق الرحم وتتم عملية الولادة بسلاسة. وقبل موعد الولادة تشعر المرأة بآلام قد لا تكون من أعراض المخاض الحقيقية ولكنها تكون مزعجة، وتحدث آلام أسفل البطن وتسمى الطلق الكاذب. والفرق بين الطلق الحقيقي والكاذب أن الطلق الكاذب لا يؤدي إلى حدوث توسع في عنق الرحم، ويمكن التمييز إذا كان الطلق حقيقيا أم كاذبا بمراقبة توسع عنق الرحم بشكل كافي لحدوث الولادة. ويمكن تلخيص أعراض الطلق الشائعة كالآتي: تلاشي عنق الرحم، حيث يبدأ الطلق حين يصبح عنق الرحم قصيرا وأكثر مرونة ورقة، وقد تشعر بعض النساء بعدم الارتياح وبانقباضات غير مؤلمة، وقد لا تشعر بعضهن بأي أعراض. ويتم التعبير عن تلاشي عنق الرحم بنسب مئوية، ففي حال وصول تلاشي عنق الرحم إلى 100% يعني ذلك أن عنق الرحم وصل لمرحلة قصوى من الرقة تجهيزا للولادة. تمدد عنق الرحم، فيتم قياس تمدد عنق الرحم بالسنتيمتر، وفي بداية الطلق تكون عملية تمدد عنق الرحم بطيئة الحدوث، وعند الاقتراب من الولادة ما يلبث أن يتمدد عنق الرحم بشكل سريع. زيادة الإفرازات المهبلية، فيزداد معدل الإفرازات المهبلية التي تظهر نقية أو باللون الوردي أو المصحوبة بالقليل من الدم قبل عدة أيام من الولادة وعند بدايتها. وينصح بطلب الاستشارة الطبية العاجلة في حال كانت الإفرازات المهبلية مصحوبة بنزيف يقدر حجمه بنزيف الدورة الشهرية المعتادة، إذ قد يدل ذلك على مشكلة ما. الشعور بنزول الجنين إلى منطقة أسفل الحوض، فقبل أسابيع قليلة أو حتى قبل عدة ساعات من بدء الولادة يتحرك الجنين فيصبح رأسه في أسفل الحوض، مما قد يؤدي إلى حدوث تغير في شكل بطن الأم. الشعور بانقباضات الرحم، تتميز الانقباضات التي تحصل أثناء الولادة بانتظامها وزيادة حدتها مع الوقت ونقصان الوقت الفاصل بينها، وعادة ما تستغرق الانقباضة الواحدة بين 30 إلى 70 ثانية. نزول ماء الجنين، عند نزول ماء الجنين قد تشعر بعض النساء بنزول سائل بكميات قليلة بشكل مستمر أو متقطع، وقد تشعر بعضهن بتدفق شديد له. وعلى كل حال لابد من طلب تدخل طبي سريع لاتخاذ الإجراءات الملائمة. وقد تشعر بعض النساء بأعراض الولادة الكاذبة المعروفة باسم تقلصات بريكستون هيكس، وتعد هذه التقلصات أمرا طبيعيا لا يشكل أي قلق، والذي يعكس مرحلة تحضير الجسم للولادة. وقد تظهر أعراض الطلق الكاذبة منذ الشهر الرابع من الحمل، فتظهر كانقباضات غير منتظمة ولا يقل الوقت الفاصل بينها، كما أن هذه الانقباضات قد تقل وتتوقف عند المشي وأخذ قسط من الراحة وعند تغيير الموضع. ويجدر بالطبيب توضيح العلامات التي تدل على بدء الولادة للسيدة وموعد ذهابها إلى المستشفى، وتعتمد تعليمات الطبيب على عدة عوامل، منها الحمل المعرض لخطورة عالية والاحتمالية العالية للإصابة بمضاعفات صحية والتجربة الأولى في الحمل. وفي حال ملاحظة السيدة لأي من الأعراض والعلامات الآتية لابد لها من الذهاب بشكل مباشر إلى المستشفى. نزول ماء الجنين والشعور بالانقباضات قبل الأسبوع 37 من الحمل. نزول ماء الجنين وفي حال الشك بتسرب السائل الأمينوسي. الشعور بقلة نشاط وحركة للجنين. النزيف المهبلي والشعور بألم حاد ومستمر في البطن مع الحمى. ظهور أعراض ما قبل تسمم الحمل. أما بالنسبة لأسباب حدوث الطلق الكاذب فيمكن تلخيصها في الآتي: زيادة في النشاط البدني عند الأم،
أو زيادة في حركة الجنين داخل الرحم. تزداد آلام الطلق الكاذب بعد العملية الجنسية. الضغط الحاصل من الجهاز البولي نتيجة لامتلاء المثانة، قلة السوائل في جسم الحامل، وجفاف الأعضاء التناسلية. ويمكن التخفيف من آلام الطلق الكاذب بالاستحمام بالماء الدافئ، وأخذ كميات كافية من السوائل، وتغيير وضعية الجسم بالمشي أو الوقوف أو الجلوس. ويجب مراجعة الطبيب لمراقبة حدوث التوسع في عنق الرحم.